الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس إن لكم معالم فانتهوا إلى معالمكم وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم. فإن العبد المؤمن بين مخافتين بين أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع به وبين أجل قد قضى لا يدري ما الله قاض به. فليتزوج العبد من نفسه لنفسه ومن حياته لموته ومن شبابه لكبره ومن دنياه لآخرته. فإن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة. فوالذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستعجل ولا بعد الدنيا دار الا الجنه والنار. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. خصوصا على اول الصحابه وافضلهم بالتصديق امير المؤمنين ابي بكر الصديق الذي قال في قوله لو كنت متخذا خليلا لاتخذت مع ربي خليلا. وعلى الناطق بالحق والصواب امير المؤمنين عمر بن الخطاب الذي قال في قوله لو كان بعد النبي لكان عمر. وعلى جامع ايات القران امير المؤمنين عثمان بن عفان الذي قال في فضله لكل نبي رفيق ورفيق في الجنه عثمان بن عفان. وعلى اسد الله الغالب امير المؤمنين علي بن ابي طالب الذي قال في فضله انا ولي العلم وعلي بعضها. وعلى ولديه وسبطيه وقرة عينيه ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين. وعلى امهما سيدة النساء فاطمة الزهراء. وعلى عمه الشريفين المكرمين بين الناس ابي عمارة الحمد وابي الفضل العباس. وعلى ستة الباقين من العشرة المبشرة. وعلى جميع الصحابة من المهاجرين والانصار والتابعين الابرار الاحياء الى يوم القرار رضوان الله تعالى عنهم وعن كل الصحابة اجمعين. اللهم ايد الاسلام والمسلمين بالامام العادل والخير والطاعات واتباع سنن سيد الموجودات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من قال دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. تعالوا عباد الله رحمكم الله. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.